صافي. اهلا وسهلا الناس زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير نتوما كتشوفوني في هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال يا رب. نهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو غادي يعجبكم، هذا الفيديو مختلف على الفيديوهات اللي دازو. نتوما عارفين رمضان وداك stress ديالو والجرا وتماره. الحمد لله داز كلشي في امان الله وحفظ. كيف شفتوا غبرت عليكم هادي اسبوع دابا، ما حطيت لكم حتى شي حاجة، كنستسمح منكم اخوتي، ولكن واحد السبب اللي ما تصوروش. هاد السيمانة دازت عليا كلها stress وجرا، وما حكيتش في راسي شنو نقول لكم، بالجراوات من طبيب لطبيب. رشيد كان مريض، المهم عنده مشكل في les gencives، بحكم ان نتوما عارفين la maladie اللي عنده اثرات له على les gencives ديال الفم ديالو. بداو وحده كتهزز، وحده باغية تمشي، وحده هادي. donc c'était prévu باش قبل سيدنا رمضان يبدا يصاوب الفم ديالو بشوية، ولكن في رمضان قال لي ما نقيش في الفم ديالو. heureusement ما قاش، حيت راه غادي كان عليه سيمانه ولا 10 ايام راه ما يصومش. donc خلينا حتى للفطر. وهاد السيمانة كاملة خوتي ما نقول لكمش دازت علينا غير سير للطبيب اجي للطبيب. قلع 6 ديال الدروس، 6 ديال الدروس اللي قلعهم. المهم فات عليه العذاب الاليم، مسكين ما يقدر لا ياكل، كان غير بحال مسكين داك les bébés الصغار، ال purée و la soupe وهادشي وهكا الحوايج اللي liquides وصافي. المهم داكشي علاش انايا كنت مفتونه معاه، وكنا كل نهار نهار اللي كان كيمشي للطبيب pour le contrôle وباش يعبروا له على حساب المهم la prothèse. المهم شقلالات نتوما عارفين ce qui fait. صافي ما بقاليش الوقت باش ندير شي حاجة. وغدا الشميشه، الجو زوين، رشيد بدا كيتحسن الحمد لله، الفم ديالو بدا بحال اللي ترمم شي شوية مع les antibiotiques ولا les anti-inflammatoires، وطاح في واحد الطبيب الله يعمر هذا. وصافي. وقلت له انايا صافي انا vraiment عييت مورا رمضان، كان خاصني نخرج هذا نفوج، ما خرجنا ما مشينا حتى شي بلاصة. غدا الشميشه لها خويا نمشيو نبدلو شوية الجو. المهم لقيتوني يلاه جيت من ال supermarché، مشيت تقديت داكشي اللي خاص لغدا ان شاء الله. الشميشه، الجو زوين، الجو فن، وديال اختي الخروج وديال ال pique-nique، وهذاك الشيء اللي غادي نديرو ان شاء الله. وخليكم معنا في هذا الفيديو. كما كتشوفوا دابا ماما راه راه تجبد ستيك، ولا ما عرفت شنو هذاك. ادهم بغى ستيك، انا بغيت ستيك، ما بغاش الكفتة. فهمتي؟ الزبل كنجمعوه مع مسيدي. كتجمعوا الزبل وهما جاي البوليس، راهما جايين يجمعوا حبنا. بابا طلع السروال جا حالو. سخنتو في الدار، زيدو سخنوا بزاف، فيه ريحه الشوا. كما كتشوف دايرة les gants، هي غير كتذوق، دايرة les gants باش تذوق. Nein, oder? Sag ich schwöre. شتي هاد الساخطه كضرب غير المايونيز، كلب ولا مشا. شوفوا كيفاش كتاكل ب les gants، ركزوا لي على les gants، غير في يد وحده داكشي ديال صافي بارك صافي. وها انتم على ادهم، ما هضرش، ما كانش يهضر، منين نهضر نطالق. المهم كيف كتشوف هذه هي غديوتنا، كفيت وديت لهم شوية ديال les steaks. ادهم وصوفيا بغاو ستيك. ايوا وكان نحاولوا ن profiter و هكا ملي كتكون الشميشه والجو دافي، ناخذوا شوية ديال la vitamine D. راكم عارفين اخواتاتي هنايا ناقصنا ال vitamine D، كنعوضوه غير ب les compléments alimentaires، وكنعوضوه غير ب les vitamines، حيت ما كتخرجش عندنا الشمس ولا خرجات كتخرج السم ديال البرد. هذا النهار كنت فرحانة انا صراحة، ملي كتخرج الشميشه كخاصني هكا نجلس على برا ونجلس النهار كامل حتى للغروب. وداكشي اللي درنا مع الوليدات مع الدراري، حتى ولادي كانوا فرحانين عجبهم الحال. هادي شحال ما خرجنا، نقول لكم اكثر من 3 شهور ولا كنخرجوا، ولكن بحال هكا الطبيعة ما تقدروش تمشيو، كيكون داك ال gazon فازق ويكون الشتا ويكون الغيس وكنستناو اخواتاتي حتى تجي الشميشه ويدفى الجو. ايوا وعاد كنخرجوا ما عندنا ما نديرو، خصنا نت adapter او وخاصنا ن accepter و la situation اللي حنايا عايشين فيها. على من على وليداتنا، كنصبروا على وليداتنا وكن sacrifier و على وليداتنا وكن نتازموا وكنطيحوا نوضوا على وليداتنا. الحمد لله حتى هذا كيكون كفاح، وحتى هذه راها في حد ذاتها كتكون سعادة، كتخلقيها بنفسك tout simplement. بزاف د الناس. الناس كيشوفوا ان السعادة يكون دايرين بك بزاف د الناس، وخصك تخرجي مع بزاف د الناس، وخصك تمشي ديري ال pique-nique الا بغيتي مع الناس، وخاصك الا بغيتي تخرجي تشربي قهوة خصك تمشي مع الناس. وهذا في التفكير في حد ذاته البنات خاطئ، لان السعادة انت كتخلقيها مع نفسك. بعض المرات الا خرجتي غير مع راسك بوحديتك ما معك حتى شي واحد، راه في حد ذاتها انك خالقه واحد السعادة مع نفسك ولنفسك. وحنا في الغربة على من كنتاكئو على وليداتنا، كنحنيو الراس لوليداتنا، كنحنو كنحسو بالامان مع وليداتنا. وهذا الشيء اللي خاصو يكون، خاصنا نخرجوا كثر مع وليداتنا، خاصنا نعطيو الوقت كثر لوليداتنا، وخاصنا نسمعوا لوليداتنا ونجلسوا معاهم هكا جليسات باش نعرفوا كيفاش كيفكروا. تخيل البنات الا كان معاكم جوج العائلات ثلاثة وانتم في هذا المجمع هكا، انا متاكدة ما غاديش تدوروا وتشوفوا وليداتكم شنو خاصهم، ولا غتعطيهم ياكلوا ويشربوا وجمعوا طوي، غتبقاي لاهية مع الناس، غتلقاي راسك في واحد الدوامة ديال فلانه وفلتانه، وهذيك قالت وهذيك دارت، وشتي السوق وشتي ال marché وشتي هذاك ال Angebot وشتي وشتي وشتي، وكنساو ان عندنا واحد المسؤولية اللي هي خصنا نصاحبوا وليداتنا، وخاصنا نعطيهم كامل الوقت ليهم، وخاصنا نحسوهم باللي راحنا هنا، باللي راه عيننا عليهم، باللي راحنا معاهم، باللي حنا الامان، باللي حنايا الا تلفوا غادي يرجعوا لينا. واللي ما خصناش نساوها البنات اننا في بلاد اللي ماشي هو بلادنا، ماشي هو ديننا، ماشي هي تقاليدنا، كتفرض علينا حوايج. لهذا الا ما كنتيش à jour كيف كنقولوا نهار بنهار ومع وليداتك، راه غادي يفوتك بزاف د الحوايج. ضروري اخواتاتي ما نفكر نفسي ونفكركم حتى نتوما انكم تحضنوا وليداتكم وتعطيهم كثير ديال الحنان والعطف، وتحسوا بهم وتجبدوهم لعندكم. ما تخليوش الزنقة تاخذهم، ما تخليوش الناس البرانيين يدخلوا بيناتكم، والفاهم يفهم، راكم فاهمين القصد ديالي فين ماشي. donc اخواتاتي كثر هذا الشيء ولينا كنسمعوا اخبار اللي كتحز في النفس. لهذا اختي راه ما عندكش من غير دوك الوليدات اللي دايرين بيك، ثقي بيا ما غادي ينفعك حتى شي واحد في الحياة من غير وليداتك. رانا وياك التيتيزا ال beau gosse ديالي، اجا الكبيده ديالي كم علي لهاد الدرجة. ها بلي راك تجبد عليا. ها يلا اجي وراه معاك بكزش. صبري صبري صبري. رشيد ضابط ايقاع. قابض الميزان ما تخافوش. صبري صبري صبري. الاغنية شحال قديمة. عمري شميش اخواتاتي كتجيب الفرح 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 والله. المهم دوزنا نهار غزال. جيت للدار وهي تعيط لي جارتي، قالت لي اجي راه واحد الهرده ديال العشوب اجي نقسموهم انا وياك، زعتره وازير، المعدنوس، فليو، هذا والله ما عرفت هذا شنو هو. المهم ما شاء الله عندنا واحد الجريدة صغيرة فين ساكنين، ايوا ما شاء الله راجلها كيقابلها وكيدير فيها هادشي ديال الربيع والعشوب. شوفوا تبارك الله هذا المعدنوس نتوما كيف كتشوفوا غزال، ما فيه لا خش لا حتى شي حاجة. وهنايا عندي النعناع، ها انتما اختي النعناع حرش ديال المغرب، ها عروقو حمر، عرفتوا واحد الريحة بسلامتكم. هذا جاي شوية، هذا قالت لي جارتي كيديروه للطياب، والله ما عرفت انا اول مرة كنشم هاد الريحة ديال هاد. المهم الا عرفتوه قولوا لي في التعاليق. هو جاي بحال فيه ريحه الحامض، بحال ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم وما عرفتش السمية ديالو. جاي بحال النعناع، كتشوفيه نعناع، ولكن ملي هكا ديري وتشمي بحال فيه ال citron، بحال فيه الحامض. وباش فرحت يا اختي، فرحت بالزعتره ديال اتاي، ديال اللي قامد اتاي. صراحة قالت لي جارتي كانت بزاف هذه شحال ودابا ولات قليله، والريحه ديالها ما نقول لكمش البنات كيفاش كتجي في اتاي هادي. ماشي الزعتره، فليو يا ربي فليو. المهم كيجي مع اتاي. فاش كنت في المغرب ما نقول لكمش تبارك الله الورقة قداش كانت بحال هكا كبيرة تبارك الله، الورقة ديال ديال فليو، كنت كنشريه من المدينة، السوق ديال وجده، وكان دائما كنت كنديرو مع اتاي، كيعجبني بزاف البنات. وهاد المرة كنت شريت هاد القامة ديال اتاي ميبسه، في هنوريكم. وكثرت اللي عزيزه عليا لقامه ديال اتاي، كيعجبني اتاي مقوم بالعشوب. شريت هذه اعشاب الشاي الطبيعية. هاد البنات هذه لقيتها عند عمر، دار عمر، راكم كاملين كتعرفوه. كيبيعها يمكن شي 3.50 اورو ولا 3 اورو. فيها البابونج وفيها ما فيهاش داكشي اللي حنايا كنديرو، بحال دابا ديري غير الزعتره والزعتر والسالميه وصافي. فيها كثر، فيها عشوب كثر. المهم هنايا راه كاين، ها هما مكتوبين مانتا وفليو وازير والخزامه. بحال الخزامه حنا ما كنديروهاش في اتاي هذا المقوم. الريحان، العلك، العطرشه، تيميجه، اللويزه والسالميه والزعتر والكمون الصوفي والورد واعشاب اخرى. المهم هذا بحال دابا بنادم يديرو ك tisane الكرش ديالو. جبتو ما فيش داك البنه ديال الاتاي اللي معشب اللي كنعرفو حنايا المغربي، فيه عشوب بزاف. هادو بالنسبة اللي بغات هكا الكريشه ديال وليداتها ولا هادي البرد ولا، زوينين البنات، خذوهم راه كاينين في دار عمر. ومهم ها نتوما كيف كتشوفوا عندنا هذا تبارك الله النعناع، فرحت به صراحة الله. كنشريه على المغاربة ولا ملي كنمشي les Turcs الاتراك حتى هما كيبيعوا النعناع عندهم زوين، ولكن ماشي بحال هكا طبيعي وطالع في الطبيعة. نوريكم الجريدة، ها نتوما شوفوا الجريدة تبارك الله، نقاها الجار ديالي هو اللي مقابلها، كيعجبوه هادشي ديال les plantes وهادي، ودائما كيصاوبها. راه هنا جمع دابا كلشي حيد كيف كتشوف، حيد كاع داك النعناع اللي كانوا هادي وزرع حوايج جداد. ودائما ملي كتجي الحصيده ديال العام كندوقوا معاهم، نعطيهم صحيحتهم. انا غير هاد الجريدة هكا صغيرة كيزرعوا فيها.